مشروع صياغة الدستور لا يزال يتطلب جهدا مضاعفا من السياسيين والخبراء على حد السواء، عنوان ملتقى دراسي من تنظيم رئاسة الجمهورية. أن تونس الآن بصدد صياغة دستورها الثامن. رئيس الجمهورية محمد المنصف المرزوقي لامس أبرز القضايا الخلافية، وبالأخص توزيع السلطات بين رأسي السلطة التنفيذية والنظام السياسي. منع عودة الاستبداد يتطلب توزيع محكم بين السلطات وخاصة بين رأسي السلطة التنفيذية. حماية الأجيال المقبلة من عودة الاستبداد يمر بالتفكير المحكم وبالتوزيع المحكم بين السلطتين حتى لا نعود إلى الدائرة الأولى. سأكون سريعا. صياغة التوطئة كانت مثار جدل قانوني وسياسي بين الخبراء وممثلي اللجان السياسية بالمجلس الوطني التأسيسي، مما عكس تضاربا في تأويل الصياغة القانونية للنص. بالنسبة للتأويل يلزمنا نتفق على المصطلحات، هو هذه المشكلة. لابد أن يكون هناك اتفاق على المصطلحات المستعملة. ايش معناتها؟ معناتها مثلا مدنية الدولة، احنا نلاحظوا ما ثماش اتفاق على مدنية الدولة. يلزمنا نعرفوا ما معنى مدنية الدولة. مدنية الدولة بطبيعة الحال هي أساسها أنه الاعتراف للفرد بحرية الضمير. صحيح يستفاد من الخبراء والقضاة والمختصين في القانون الدستوري، ولكن اللي عارفين الإشكالات اللي تناقشت أشهر 6 شهور، وإحنا قرابة العام نناقش هذه القضايا الخلافية. الأصل يقع الاستفادة من رؤساء اللجان لتتحدد قضايا الخلاف ويدار حولها نقاش. احنا نريد أن نصل إلى توافق، نطرح القضايا الخلافية. شكون يعرف القضايا الخلافية؟ النواب. فما إشكاليات اللي لابد من الحسم فيها، خاطر إما تبقى عبارات عامة والقاضي فيما بعد ولا المحكمة الدستورية ترجع لتلك العبارات العامة لتفسير أحكام ومواد الدستور، وإلا إذا كان معناها قلنا لكونها جزء لا يتجزأ لابد من مراجعة هذه المصطلحات بأكثر دقة. تنظيم ملتقى حول الدستور من قبل رئاسة الجمهورية أثار حفيظة النواب التأسيسي من حيث زمن انعقاده وعدم تشريكهم في الإعداد له. كنا نود لو أن التعامل مع المجلس الوطني التأسيسي يكون بدرجة أفضل، يعني قبل مجيئنا نعرف الفقرات، نعرف المحاور وما إلى ذلك. كان بودنا لو أن الورقة التي وزعت علينا سابقا حتى نستطيع التفاعل معها، ولكن على كل حال يبقى كل حوار مفيد إن شاء الله. أعتبره في الحقيقة في غير محله، لأنه أولا تضمن تهديدا، وباعتباره أنه لا يمكن للمجلس أن يتعامل مع الخبراء الذين ينقدون ويشككون وإلى غير ذلك، فأقول له لا معنى للفصل الذي وضع، وهو الفصل 30 في مسودة مشروع الدستور، والذي يقول والذي يضمن الحرية الأكاديمية. نجيوش نغطيوا المشاكل ولا نجيوش ما نسمعوش الآراء، خلي نسمعوا. تو اليوم أغلب الناس اللي دخلوا لاموا على رئاسة الجمهورية اللي نظمته بصفة متأخرة، ربما فيه جزء من الصواب، ولكن أنا أقول كل فرص الحوار وكل فرص اللقاء وكل فرص تقريب الرؤى هي طيبة. اللقاء بقدر ما لمس عددا من النقاط الخلافية في مسودة الدستور المقترحة، إلا أنه رسخ طابع التجاذب السياسي على مستوى السجال الحاصل بين مختلف التيارات. لقاء آخر حول الدستور يشارك فيه الخبراء إثراء للحوار وإضفاء لمزيد من التحسينات عليه، لكن ورغم أهمية رأي الخبراء فإن الكلمة الفصل تبقى لنواب الشعب، وإن تعذر فللشعب حق الاستفتاء. من قصر قرطاج، مراد الأبيض، قناة المتوسط، تونس.